لقب محمد مراد طرابلسي. شنو يزيدك؟ صاحب شركة. صاحب شركة، شنو الشركة هذه؟ شركة مقاولات. شركة المقاولات هذيا كيفاش عملتها؟ عملتها فلوسك؟ لا لا سامحني، لا لا، نحب نقول له حاجة، فلوس الشعب ولا فلوس؟ بفلوسك. منين جبت الرزق؟ والله 30000 دينار. 30000 دينار، منين جبتهم 30000 دينار؟ كنتوا تبيعوا في الريسي في حق الواد، كيفاه منين جبتهم؟ كنتوا تبرطوا بالبراوت، منين جبتهم 30000 دينار اللي بابا يخدم عمرك انت مرتين ما تو كان دار تسوى مليون ونص، منين جبتهم 30 مليون؟ هبطي. هبطي. منين جبتهم؟ عطاوهم لك؟ عطاوهم لك الطحانه الطرابلسيه معاه. غير كلام زايد. ها؟ لا كلام زايد. عطاوهم لك، عطاتهم ليلة واحد وكل شيء من دمنا احنا. باهي. تحس روحك مذنب مع الشعب التونسي؟ باهي، شنو تنجم تحكي للشعب التونسي انت تو؟ شنو تنجم تقول له؟ نطلب منه السماح. كيفاش باش تطلب منه السماح؟ تنجم تعوض على سنوات العذاب اللي تعدات لنا، تنجم تعوض انت؟ نجم نعوض. باش؟ بالسماح. بالسماح لا، إذا تعطينا حاجات معلومات تنجم تفيدنا. شنو هو؟ حاجات تنجم تفيدنا برا مش حاجات نجم تفيدنا. برشا حاجات. عندكم شي حاجات، عندكم شي عباد معاكم مازالت تدور تحكي لنا في متخبين. شوف راهو يهديك، رانا مازلنا ناس متحضرين. باهي انت في غيبوبة، باهي انت في غيبوبة. يا ربي يا donc انت تدعي لي ما عملت حتى شيء للشعب التونسي وتطلب منه السماح. اما رضيت انك تاخذ فلوس تاع الشعب وتكون بها ثروتك اللي عملت بها الشركة تاعك. كيفاش؟ سامحني انا ولد المرسى ما عمري ما ريتكم وما عمري ما شفتكم وصبحت انت مدير السعيديه الرياضية. كيفاه؟ باش وعلاش فيها السعيديه الرياضية؟ رشحوك عليه الطحانه تاعكم. يمكن c'est sûr، ما تقولش يمكن عاد. شكون هم اللي رشحوك؟ تعطيني اسمهم. سمي لي العباد اللي رشحوك باش تودي تجد جمعية السعيديه الرياضية اللي هي من اقدم الجمعيات كانوا يلعبوا على حرب الشط اول ما بداوا. لا مش جمهور، لا لا لا، سمي لي شكون في سيدي بوسعيد اللي يرشحك من الناس الكبار. شكون هم الناس الكبار؟ لا عاد رشحوني ما نعرف عليهم، رشحوا عبد الوهاب. اي سمي لي عبد الوهاب شكون؟ عبد الوهاب شكون؟ عبد الوهاب السواعي. عبد الوهاب السواعي، اي وشكون اخر؟ لا ما نعرفش شكون. يزي عاد، يزي احترم روحك عاد. لا نعرف رشحوني القدماء الجمعية، والله مش في بالي شكون القدماء نتاع الجمعية. وانت وقتاش تغرمت بال sport باش تشد جمعية السعيدية الرياضية؟ خاطر عندي فلوس جابوني ذاك عليه. عندك فلوس؟ زبط ياكل من جماعة زروق وجماعة بلاد. والله كيف مدهومين. هذا يعيطوا لجماعة زروق ويعرفوهم عائلات هذا نعرفوهم.